لعلاج السعال الشعبي أو الربو الشعبي والقحة الشديدة المؤلمة، نضع ما يقارب 6 ملاعق من العسل في وعاء، نضيف عليهم ملعقة من زيت حبة البركة وملعقة من بذور اليانسون المطحونة أو زيت اليانسون اللي متوفر يمكم، زيت أو بذور بس تكون البذور مطحونة. نمزج الخليط جيدا مع بعض ونتناول الملعقة عند السعال. أما السعال الناتج عن التدخين اللي يدخنون تكون معاهم سعلة، ننقع ملعقتين من بذور الكتان في وعاء، نضيف عليهم ماء مغلي فوق البذور ونتركه لمدة 3 ساعات منقوع. بعد مرور 3 ساعات نضيف عليهم عصير ليمونة وملعقة من العسل للتحلية. نتناول ملعقتين عند اللزوم لتهدئة القحة.